بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موعدنا اليوم إن شاء الله مع درس جديد من دروس دورة تعليم الخط الديواني للمبتدئين. وهناخد اليوم إن شاء الله حرف الميم، اللام والميم. تقريبا اللام تكلمنا عنها في الدرس الأول مع الألف، فهناخد اليوم إن شاء الله ممكن نسترجعها شوية، إن شاء الله بسيطة وسهلة، وناخد حرف الميم معاها. رؤوس حرف الميم في جميع أنواع الخطوط بتكون فوق السطر، يعني ما بيكتب الحرف تحت السطر. رأس الحرف، حرف الميم، ما يكتب تحت السطر. فبالنسبة للخط الديواني نكتب كده زي نقطتين، ونرجع على نفس مكان البداية من الأسفل، ونصعد إذا كان وراه حرف زي حرف الألف. تمام، نعيدها مرة أخرى زي نقطتين كده، وننزل نتقابل في الجزء الأسفل اللي بدأنا منه، ونصعد أو نكتب الحرف التالي. هذا الشكل إذا كان ألف. إذا كان باء ممكن يكون من الأعلى، نكتب سنة. باء أو تاء أو ثاء. إذا كان جيم زي كلمة محمد، جيم أو حاء أو خاء يعني. لو هنكتب كلمة محمد هنا ميم في الوسط، ما فيها أي اختلاف ما بين البداية والوسط، هي نفس الوضع. في النهاية متصل أو منفصل شكل واحد. ببدأ هي نفس الرأس وأنزل زي ما قلنا كده. طبعا الجزء ده لابد أنه يظهر. تمام، فنتقابل في العودة، أنا أقولها مرة أخرى، في الجزء الأسفل هنا، يعني وأنا راجع بيكون في سماكة تدريجية حتى أتقابل في الجزء ده كده، عشان الجزء ده يظهر عندي. هنا المسافة عندي دي تقريبا نقطتين من هنا إلى رأس الميم. ومستوى الميلان برضو ممكن يكون نقطة أو أكثر. سواء منفصل أو متصل، يعني مثلا لو قلنا اللام،
فده بالنسبة لحرف الميم، وهو إن شاء الله يعني سهل مفيهوش صعوبة. ممكن يكتب أيضا كده في النهاية. نصعد بين الأعلى نكتب من أول السطر. تمام. ده بالنسبة لحرف الميم. طبعا زاوية الميلان المعتادة في خط الديواني نحافظ عليها في كتابة جميع الحروف والكلمات. الميم مع الدال مثلا زي كلمة مدرسة. الميم مع الراء ارتفاع مناسب لعدم نزول حرف الراء. ارتكاز حرف الراء على السطر، راء أو زاي. وبعدين عندي حرف السين، حبيت أعمله بأسنان أو بدون أسنان ممكن. سين أو شين. صاد. زي كلمة مصر. اكتبها مرة أخرى. طاء. عين. العين في الوسط أو في آخر الكلام. الميم مع الفاء سواء في الوسط أو النهاية بالنسبة للفاء. مع القاف مع الكاف. لاحظ أن كل دي إعادة للحروف السابقة كما ذكرنا سابقا، وبتكون مفيدة جدا في جودة الحرف وإتقان الحروف السابقة. والميم مع اللام أيضا
وطبعا ارتفاع يتناسب مع الحرف التالي للحرف اللي بنكتبه أو بنتدرب عليه. والميم مع الميم هنا، طبعا بدون المبالغة. أنا ملاحظة بس عشان احنا دون المبالغة في التقوس اللي بنعمله في رأس الميم، يعني ما نعملهاش بهذا الشكل كده، وانحناء بسيط جدا كأني بكتب نقطتين. تمام، بهذا الشكل خطأ. فالتقوس بيكون بسيط جدا، وبرجع من أسفل وأكتب الحرف الميم مثلا مع الميم. ده لآخر حرف أخذنا اليوم اللي هو الميم مع الميم. لم قلنا بناخد اللام في البداية نفس بداية حرف الألف، لو في بداية الكلام. بعدها مثلا خلينا نكتبها هنا، لو بعدها ألف بهذا الشكل. تمام، بعدها مثلا حرف الباء، الباء أو التاء أو الثاء، زي كلمة ليث. تمام، الجيم كتبناها تقريبا فوق هكذا، جيم أو حاء أو خاء. اللام مع الدال، هنا كفاية. اكتبها مرة تانية عشان زادت شوية من الأسفل لغاية كده، بس عشان هنا كان في زيادة. فطبعا بيكون عندي ارتفاع هنا، يعني ملاحظة بس، يعني بالنسبة لحرف الدال ما أنزل على السطر تماما وبعدين أكتب الدال، يعني ما أكتب بهذا الشكل. لأن الميلان احنا قلنا بالنسبة للديواني بيكون بزاوية مائلة تقريبا 45 درجة، فأنا لو نزلت كده أصبحت أفقية بزاوية 180. فلابد إن أنا أعمل الميلان المعهود بالنسبة للحروف للخط الديواني، فبيكون من أعلى قليلا وأنزل على السطر بالحرف التالي. طبعا الكلام ده في جميع الحروف يعني. اللام مع الراء برضه هنبقى أعلى شوية عشان الراء ما بتنزل، يعني ما ليها سنة، فهيكون في ارتفاع شوية، وأيضا ما بتنزل عن السطر. اللام مع السين، واللام
اللام مع الصاد إذا كانت مثلا في نهاية الكلام. اكتبها مرة تانية تكون أفضل. يعني مثلا لو بعدها أي حرف صاعد أيا كان، لام مع الطاء، زي كلمة لطيف. بعدين يعني هي نفس الشيء غالبا في بداية الحروف، فما فيش اختلاف كتير. نشوف في الوسط. الوسط هو مجرد ارتفاع، وأنزل أكتب الحرف التالي يعني اللي هيشبك في اللام، إذا كان مثلا قلنا صاد أو ضاد مثلا أو طاء. في مثلا يعني هو الشكل مجرد صعود ونزول، نزول لأسفل. أي حرف بعد كده باء تاء ثاء أي شيء، فهو صعود من أعلى ويكون في ارتفاع عشان الزاوية اللي هنا. في بعد كده عندي اللام في نهاية الكلام، بيكون الحرف اللي قبل اللام مرتفع عشان اللام بيرتكز على السطر، مفيش نزول. نهاية الكلام مشبوك، أو ممكن يكتب اللام الكبير اللي بينزل تحت السطر. اللي هو يشبه الكاف تقريبا. وعندي اللام في نهاية الكلام منفصل، مرة أخرى ده أفضل يعني. إذا كان في نهاية الكلام متصل زي كلمة سلام، نطلع وننزل كده، نكتب الألف عشان وراه حرف الميم ممكن نجيبها من أعلى، وننزل بهذا الشكل. هنلاحظ أيضا الارتفاع عشان نعمل نظهر زاوية ميلان حروف الخط الديواني. فده كان درس اليوم عن حرف الميم واللام. إن شاء الله يكون سهل مع التدريبات بالحروف السابقة. أسأل الله لي ولكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.